السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. انا جيت معكم هاد الصبحية، بغيت نشرب اتاي ديالي حدا فرارج، حدا الدجاجات ديالي. ايوا قلت نشارك معكم هاد الصبحية. انا طلعت لهم ديال، خلينا نهضروا مع المشاهدين، مالك فيك الصداع. طلعت لهم واحد شوية ديال التراب، تنعمر لهم الحكيكات بحال هكا ديال التراب بحال هكا، حيت الدجاج يبغي التراب باش ديك البيضة ديالو ما تجيش رهيفه، تجي قاصحة. تنعمرها بحال هكا الحكيكات، تنحطو في الجناب. ايوا شطبت عليهم شوية، عمرت ليهم الماء. عرفتي مع الصيف دابا انا تندير ليهم الماء في الثلج، هذوك البواطات ديال الثلج، وتنحط ليهم من تكون الحرارة تنحط ليهم شوية الماء مثلج باش الله يبقاو مساكن ما يجيهمش سخون. دابا بغيت نصوص ليهم هاد الشليضه هادي بعد ما عطيتهم الماكلة ديالهم، غنصوص ليهم حيت قالك مطيشه مزيانه للدجاج اللي تيبيض. هي هذه، قطعت الربيع المعدنوس والربيع كامل، وقطعت البصله والمطيشه. بعد ما غنصوصها ليهم هنا، حماقوا على شي حاجة سميتها الربيع، يتسطاو عليها. هانتيا خليهم ياكلوا. حطيت ليهم الماكلة ديالهم، حطيت لهم ديك الربيع وداكشي. هما تياكلوا الربيع حيت تيعجبهم البصله والمطيشه. صافي تنجلس حداهم هنايا، تنجلس نشرب القهوة ديالي، الكويس ديال اتاي في العشية بحال هكا، تنعطيهم ياكلوا تنجلس حداهم بحال هكا. الصراحة اللي ما استمتعش في البيض وجديد وفي الوقت ديالو بالفيتامينات ديالو ما دار والو. لو وصلتوا معايا حتى لهنا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله وصحبه اجمعين. اللي ما مشاركش في القناة يشارك ويوصلوا كل جديد على تربيه الدجاج في السطح. الصراحة ما تندميش اختي لا ربيتي الدجاج في واحد السطح اللي عندك خاوي، تستغلي بحال هكا وديري واحد المشروع بحال هكا، البويضات الجداد تاكليهم، وخصوصا هاد الدجاج هذا حيت الوقت ديالو الوقت ديال هاد الدجاج هذا دابا تيفرخ تبارك الله راه موجود. في الصيف تيكون دغيا تبارك الله تيصلح في. الفراق ديالو دغيا تيفرخ البيضات، بحال كتفرخي دوك البيضات تجمعهم تفرخي واحد الدجيجه بحال ما هكا، تعطيك واحد السلالة زوينة الصراحة. هاد السلالة ديالو زوينة. ضروري تحطوا داك التراب، شفتوا انهم تياكلوا تيمشي ياكلوا داك التراب، ضروري التراب انه تيبغوا الفريخات التراب بحال هكا، خصوصا ديك الدجاجات اللي تيبيضوا، باش ما لا درتي هاد التراب هذا ما يقيسوش لك حتى الجليش تاع السطح داك. دابا كاين الا ما درتيش تينقبوا لك داك بين الجليجه والجليجه، تبقى ينقبوا لك داك بين الجليجه والجليجه داك التراب ديالها، وتقدر تحل الجليجه تدخل لك الماء وداكشي ديال الشتاء. من احسن تحط عليهم ضروري الحكاك ديال التراب هكا باش ما يقيسوش لك الارض، ضروري. انا معمره لهم هاد الحكيكات بحال هكا التراب بحال هكا، معمراه ليهم وحاطاه ليهم. ما تنساونيش واحد البصيمه، واحد like، واحد التعليق زوين، تشكركم بزاف. وهادو هما الدجيجات ديالي، جبت نفطر انا وياهم اليوم. صافي غنخليهم دابا، غنسد عليهم ونخليهم. انا كنحبسهم بحال هكا في السطح باش ما يخرجوش يوسخوا ليا السطح كامل. انا كنحبسهم في السطح باش في بلاصتهم باش ما يوسخوش ليا كلشي. صافي تنخليه بحال هكا، تنسد عليهم تنخليهم. وتيبانو هنا تيبانو. ديما تنهز هاد الخشبة هادي تلقاهم تيبيضو هنا. هاهي صافي. شلكي تبارك الله ما شاء الله، تيخلوا لك هاد البيضات ما شاء الله. يعني السطح ديالك ما عندوش غيبقى خاوي، ديري فيه مشروع بحال ما هكا، يبيضوا لك هاد البيضات، تاكلي ولا تبيعي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله وصحبه اجمعين. دابا داخله بطبيضه هادي.